لا الاستاذ الغدش ولا لي انا ماشي انا اللي معمر الاستاذ الغدش الاستاذ الغدش هو اللي معمر لي. ها هو التقرير الاول اللي تقدم اللي على اثر وقعوا المحامين ديال الافتحاص الديباجه ديالو. اش تقول هاد الديباجه ديالو؟ لانه هي الديباجه لانه كان دقيق تتبين الاسباب وتتبين اش بغاو هاد الناس بناء على ما راج من مناقشات بالجمعيه العموميه التي انعقدت بتاريخ 21 يناير 2011 والتي تنهى لان اي حاجه ينبغي ان يحدد فيها الزمان والمكان. حتى في القصه القصيره انا بغيت تكتب قصه قصيره خاصك تحدد الزمان والمكان. والتي تناول فيها المحامون والمحاميات. عندك اخويا تسحب لها السوق النقيب باب الزهور راني عندي رغبه باش نجي نهضر ولا عندي وقت انا باش نجي نهضر كاع عندي، ولكن لما تيغير هذا الشيء راه خاصني نبدا نجي عند خوتي باش نقول لهم صافي. والتي تناول فيها المحامون والمحاميات الجوانب التي تتعلق بالتدبير المالي والمهني. وبقي التقرير الادبي والمالي دون مصادقه كما لم تتم الاجابه على الاسئله التي طرحت واستحضارا للوضع المؤدي لهيئتنا وكذا الى اخره. وهذا الشيء كله على اسباب بان التقرير المادي جاب لهم بان النقيب واعضاء المجلس بلغت تنقلاتهم الداخليه والخارجيه 950,000 درهم، 95 مليون اللي ما دارتهاش لا وزاره الداخليه ولا وزاره الثقافه ولا حتى شي حاجه. ولكن سمعنا لانه كان هذا واحد الوقيته ملي توصلنا هذا التقرير وداروا الاخوان مشكورين ديال اتحاد المحامين الشباب واحد الجمعه بدعوى ان النقيب غادي يوضح، مشينا وضحنا وقلنا بان احنا راه ما دافعين حد، ما عندنا غرض حد، لانه علاش؟ مساله بسيطه، راه صدوق لا يطعن بالخلف نهائيا. احنا تربينا على اخلاق العرب، تقصد العرب بداوا باش ما يكون شي واحد من الاخوان الشيوعيين باش ما يكون شي واحد من الاخوان الامازيغيين غادي يغير عليه، تقصد بالبداوه ما تطعنوش من الخلف، تطعنوا ما تطعنوش كاع، ولكن وهذا راه من اول الموقعين فيه النقيب عمر ابو الزهور، هذه معروفه هذه. هذه المساله علاش كنتكلم انا على الافتحاص؟ ما تهمني لا الافتحاص ولا هذا الشيء اللي دار هذا السيد ولا هذه المسائل كلها، لانه هذه النقيطات الاولى جوج ولا ثلاثه اللي شرت لهم هذو والله العظيم الناس سقرون من قيمتها. لو كانت الوقت وكان المسائل والله العظيم نتالف الكتب كلها خروقات فقط وعدم احترام للقوانين. انا شرت بلا واحد النقطه وقلت ما يجمعنا جميعا، اش يجمعنا جميعا؟ هو القضاء والقانون وصيانه القانون. وحنا من هنا تنشيروا لواحد النقطه اساسيه لانه ما كنتش متفق عليها ديال الموقف ديال الجمعيه اللي قالوا هنا. انا قلت للسي حسن وهبي رئيس الجمعيه بانه قالوا بانه ينبغي المحامون ينادون بان النيابه العامه ينبغي ان تظل خاضعه لمراقبه وزير العدل. هذا لا يجوز ان يصدر من المحامين عباد الله، كون صدر من كراسيه ولا من شي وحدين مقبوله، ولكن من المحامين اللي هما الاول اللي خاصهم يدافعوا عن المهنه وعلى مستحقات المهنه. تيجيو نقولوا خاص السلطه وما قدروش الدستور الجديد اللي يعطي اول مره السلطه القضائيه سلطه مستقله. وشكون هي السلطه القضائيه؟ راه هما المحامين اللي هما الجزء الاساسي في السلطه القضائيه. هذه غير نشرت لها قلت لك اسيدي، والتي يتقال في بعض التصريحات بان هذا الافتحاص راه مطلوب ديال الفترات السابقه، يعني بغينا نسويو الصالح والطالح. واخا سيدي، وباش من حق اخويا انت مجلس حالي تجي تفحص ليا انا المجلس ديالي اللي دازا ديال 5 سنين؟ علاه؟ من مجلس عندما ينتقل من مجلس الى اخر هما النقباء وكل شيء ما كانش تيكون واحد تسليم ديال الوثائق وتسليم وتتعطى واحد البراءه وتتسد منه. زياده على ذلك عمركم اخويا سمعتوا في الفتره ديال النقيب صادو
ولا في الفتره باش نكون صراحه واخا في الفتره ديال النقيب الحمومي كانت شي تحفظ، ادنى تحفظ كان في شي مجلس. وكيفاش زعما راه حنا كنا خايبين ولا افتحاص مطلوب ديال واحد الفتره، وفي خلال الزمن المقبول والمعقول اللي هي كانت باقيه هو اللي خاصو يكون. وتتحدى شي واحد يجيب لي شي نص قانوني، لماذا شرعت اجال الاستلافات واجل الضرون بصوره عامه؟ لاستقرار المعاملات والاستقرار الاجراءات، والا سير سيدي دير واحد اي واحد بغا يتشرف غادي يبدا يقول لك يجي شهر شي مجلس من دابا عام شي حاجه ويجي يطلب لي حسابات، وما يمنع باش تدخل له حسابات ديك العام لهذا المجلس حتى هو بعد ما يسال لا خليه يقدروا حتى يجي شي مجلس من دابا، يجي شي مجلس ديال شي واحد من الصغير ديال الحليفه ولا شي واحد ويجيب لك اسيدي راه نديرو المطلب ديال الزملاء، واعتقد هما غادي يخليهم الكلمه هما يدبروا راسهم ديالهم واضح، اللي هو فتره معينه ومحدده ولا يمكن تجاوزها. وزياده على ذلك اسمح لي يا سيدي النقيب واحد المساله زياده على ذلك، شكون هو اللي مهيئ يدير الفحص؟ ماشي شي خبير ولا شي حسوب، اللي مهيئ يدير الفحص هما المحامين، هما الجمعيه العموميه، لان الجمعيه العموميه اول حاجه خاصها تشوف اش هي حد مصروف. احنا راه كنا هما الاخوه اللي كانوا معنا، المبلغ اذا تجاوز 5000 درهم يكون ما كان، اذا ما صدقش عليه المجلس بالاغلبيه ما تيدوش، واي مبلغ وصل 5000 درهم تيكون مصادقه ديال المجلس، ما كاينش مبلغ غير هكا. احنا ماشي تننتخبوا الاستبداد او لا تنشروا الاستبداد، راه تنكونوا تنعنوا الديمقراطيه وتنشروا الديمقراطيه. والانتخابات ديال المهنه راه هي الانتخابات المهنيه، والانتخابات الاخيره وقد اتصلت بك هاتفيا وقلت لك راني ما غاديش نطعن ضدا، لانه لاول مره في تاريخ النقابه جرت انتخابات في قاعه مغلقه واختلط فيها الحابل بالنابل ووقعت مشاكل التي لا تحصى ولا تعد. وانا اكدت لزميلي النقيب ابو الزهر، قلت له انا ما يمكنش تسجل عليا ارتكب اول سابقه ندير واحد الطعن ونشر الغسيل ديالنا امام المحاكم. وها هي حتى الانتخابات، ها هما المجلس اللي كانوا واش اتفقنا باش تجوز الانتخابات ديال النقيب والانتخابات ديال الاعضاء مره واحده خلافا للمقتضيات القانونيه ديال الفصول ديال القانون الداخلي عباد الله. ولكن الانسان هاني علاش بغيت لكم هادشي اللي ما تيحترمش القانون راه بامكانه يدير كلشي. شكرا لكم واعذروني واسمحوا لي.